كم مرة جيتوا تنصحوا حد أي نصيحة وسمعتوا الكلمتين دول وانت مالك خليك في نفسك، أو الكلمتين دول أنا حر طالما ما بضرش حد، أو الكلمتين دول روحي شوفي نفسك الأول قبل ما تنصحيني، أو جيت تنصح حد بس تراجعت لما حسيت إنك أقل من إنك تنصحه. لو ده حصل اسمح لي أقولك أنت غلطان. شوف، ربنا خص أمتنا أمة محمد بخاصية مميزة عن باقي الأمم، وجعلها عبادة من ضمن العبادات الأساسية، وهي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. خد بالك، أنا هنا مش بكلمك إنك تروح تعتدي على اللي بيغلط أو تتدخل وتمنعه من الغلط بالقوة أو أنا بتكلم عن مجرد النصيحة، آلية التصحيح. تعال أشرح لك. لو أنت لا قدر الله عيد بتروح لدكتور يعالجك، طب لما الدكتور ده بيعيا بيروح لدكتور تاني، والدكتور التاني لما بيعيا بيروح لدكتور تالت، وممكن حتى يكون هو نفسه الدكتور الأولاني، وهكذا. يعني المجتمع بيعالج نفسه بنفسه، مش كل مريض قاعد في بيته ومنتظر يخف لوحده بمعجزة من السماء. كل إنسان فينا فيه نواقص وعيوب معينة. لو كل واحد نصح شخص تاني وفي نفس الوقت تقبل النصيحة من الناس، النواقص دي هتكمل بعضها وهنبقى كمجتمع أقوى بكتير. لكن لو كل واحد قفل على نفسه وعيوبه ورفض تدخل الآخرين بالنصيحة، المجتمع هيبقى هش وعرضة لكل الأمراض المجتمعية. أنا سامعك بتقول إيه ده؟ يعني أنا ممكن أروح أنصح حد وأنا نفسي بغلط؟ أيوة، زي ما سمعت كده، وده لعدة أسباب. تعال أقول لك 4 بس منها. 1، ممكن يكون الشخص اللي أنت هتنصحه بيعمل الغلط عن جهل، يعني مش عارف إن ده غلط. نصيحتك ليه هتصحح له نظرته وهتمنعه من الوقوع للغلط. النتيجة، الغلط هيقل في المجتمع. 2، ممكن يكون الشخص اللي هتنصحه عارف انه بيعمل غلط، بس في صراع بين الخير والشر جواه، وكل اللي محتاجه كلمة من بره بس تصحي ضميره أو تقوي حتة الخير اللي جواه وهتمنعه من الوقوع في الغلط. النتيجة، الغلط هيقل في المجتمع. 3، ممكن يكون الشخص اللي هتنصحه عارف انه غلط ومصر على الغلط مع سبق الإصرار والترصد، بسبب انه شايف انه عادي وايه يعني ما كل الناس بتغلط. لكن لما يلاقي واحد زيك بينصحه وبينكر عليه غلطه، هيراجع نفسه ويعرف ان المجتمع مش ايزي بيزي وقابل للغلط ولا حاجة. النتيجة، الغلط هيقل في المجتمع. 4، سيبك من كل حاجة، انت نفسك اول واحد هتستفيد. لما تقف قدام المراية هتتكسف انك تعمل الغلط تاني بعد ما نصحت حد انه ما يعملوش، او على الاقل هتفكر اكتر من مرة قبل ما تعمله، وده هيكون ليه اثر كبير عليك انت قبل اي حد في انه يصلح من حالك. والنتيجة، الغلط هيقل في المجتمع. طبعا هتلاقي اللي هيقولك طب يا عم الشيخ، راحت فين الآية بتاعت أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم؟ يا عم الشيخ، بص يا معلم، اولا الايه دي نزلت في علماء اليهود لما كانوا عارفين بنبوه الرسول صلى الله عليه وسلم ومكتوبه عندهم في كتبهم السماويه، وحتى كانوا احيانا لما حد يسالهم عن الرسول كانوا بيعترفوا انه نبي مرسل من عند الله، ومع ذلك كانوا مستكبرين انهم يتبعوه. عشان كده نزلت فيهم الايه دي. لكن حتى لو حبيت تاخد الكلام بمعناه العام، فانت مأمور بحاجتين: تأمر نفسك بالبر وتأمر الناس بالبر. كونك ما قدرتش تحقق واحده، ده مش معناه ابدا انك تفرط في التانية. ايه الخلاصة؟ لو حد شافك بتغلط ونصحك، ركز في مضمون النصيحة وسيبك من شخص الناصح، ويا سيدي لو ما عجبتكش النصيحة تجاهلها. وانت لو شفت حد بيغلط ما تبخلش عليه بالنصيحة، بس تكون نصيحة بهدوء ومش في العلن وبدون تجاوز. وبكده نكون حققنا أهم خاصية ربنا خص بيها أمتنا، وضمننا إننا نعيش في مجتمع أفضل. عايزكم بقى تكتبوا لي في التعليقات نصيحة تحبوا تنصحوا بيها باقي المشاهدين. خلونا كده نتدرب شوية ننصح ونسمع النصيحة. ايه مالك يا فتحي، زعلان ليه؟ إيه، موبايلي اللي لسه شاريه من يومين اتسرق مني النهارده في المترو.